il est bien évendu que l'intégrale de la probabilité de trouver la particule dans l'espace est égale à 1. Et là, quand est égal à 1, c'est-à-dire que la fonction d'onde doit être carré sommable. Qu'est-ce qu'on carré sommable? Et donc l'intégrale est finie dans l'espace et normalisée de façon à satisfaire à l'équation précédente. Satisfaire l'équation précédente, il y a l'équation de Schrödinger, interprétée comme une amplitude de probabilité de présence. Elle contient toutes les informations qu'il est possible d'avoir sur une particule. Pardon. خاولة قالت لك ما خدمش نشوفو. Pardon, onde plan. كنا هضرنا على لوند بلان. لوند بلان تيتي نود دو فورم كتكتب لنا على هذا الشكل هذا في 0 فوا ليكسبو دو موان اي اوميغا تي le vecteur k هو le vecteur d'onde fois r. Ça marche. هاد في 0 هي l'amplitude de l'onde. Oméga c'est la pulsation. Oméga c'est la pulsation. K c'est le vecteur d'onde. K كيساوي لنا دو بي لامدا هو لو فيكتور يونيتير ديال لوند. شنو قلنا؟ قلنا بان لوند بلان كتكتب لنا على هذا الشكل. هذه هي كتكتب لوند بلان. لوند بلان هي واحد لومبليتود فهياش واحد ليكسبو دو موان اي كا ار. Ça marche. KR. هاد في دو زيرو هي لومبليتود ديال لوند وهاد كا هو لو فيكتور دوند و ار هو ليسباس اللي راحنا خدامين فيه. Ça marche. دابا نحيو هادي. Bon. La quantité oméga t moins kr et la phase de l'onde. La phase, شنو هي la phase? La phase, c'est l'angle. فهمتوا؟ C'est l'angle. La phase, c'est un angle. أي onde عندها واحد la phase. Par exemple, فاش كنهضروا على la phase كنهضروا على la pulsation. كنهضروا على la période. Par exemple, عندنا واحد l'onde plane de forme sinusoïdale. De forme sinusoïdale عندها واحد la période اللي هو t. T est égal à 10 secondes. ياك داك 10 سكوند راه عندها علاقه بلوند، عندها علاقه بلونغل او بلا فاز او بالديفازاج اللي رحنا كنهضروا عليها دابا. هذيك لا فاز ديال لوند فواحد لو بوين اللي هي ام. هاد ام اللي هي كتبعد على او ام اللي كتبعد على لوريجين بواحد لا ديستانس اللي هي ار على انستانس تي. المهم هادي راه كلشي باين، هادو نتوما خصكم تقراوه نورمالمون. La représentation de l'onde Broglie par une telle onde n'est pas valable, du fait qu'elle n'est pas carré sommable. هادي راه كنا ديمونطرينا عليها في لا دوزيام بارتي او بيان في لا تروازيام بارتي ديال لو شابيتر بريسيدون. كنا ديمونطرينا عليها قلنا بان هذيك لوند ديال هاد برونجلي ديال هاد مسيو برونجلي ما كتحققناش ce n'est pas une onde ولا une onde carré sommable. ما كتحققناش داك l'intégral de probabilité de présence est égal à 1. كتكون كديفيرجي، كتكون كتساوي بلس لانفيني. وفاش كتكون كتساوي بلس لانفيني راه ما كتعطيناش لي زانفورماسيون على لوند. الوغ شنو خصنا نديرو؟ خصنا نشوفوا شي حل باش غادي تكون كديفيرجي، عاد غادي نشوفوا، عاد غادي ندخلوها في ليكواسيون دو شرودينغر. بون باكي دوند
paquet d'ondes, c'est une superposition d'ondes planes dans le vecteur d'onde K sans contenu dans un petit domaine, la variation de K, centrée autour d'un vecteur K0. المهم الباكي دوند هما واحد السوبربوزيسيون دي زوند بلان ديال لوند بلان اللي عندهم واحد لو فيكتور دوند K sans contenu dans un petit domaine. كيكون لنا واحد البوتي دومين في داك الدومين كاع كيكون عندنا واحد بزاف ديال السوماسيون ديال السوبربوزيسيون دي زوند اللي هما هادو لاندا دو كا centré autour de K0. K0. Ça marche. هنايا ها l'écriture ديال لوند ديال باكي دوند. باكي دوند قلنا بان هي لا سوبربوزيسيون دي زوند بلان. هذه هي l'écriture ديالها. باش كنقولوا دي زوند بلان راه حتى هو غادي حتى هي الباكي دوند سي ان اون بلان. Ça marche. ها هو لامبليتود ديال لوند هذا بليس فوا هذا. غير هذا عندنا كونستانت خرج من الانتيغرال وهذا عندنا ديبون دو كا ديبون دو فيكتور دوند بقى لنا في الانتيغرال كا الفاكتور دو فورم دو لوند فاكتور دو فورم دو لوند فاش كنضربوه لهنا كيتسمى لامبليتود ديال لوند انت لوند بو كونفيرتي convenu à la représentation de l'onde de Broglie d'effet qu'il peut carrer sommable. On montre que l'intégrale d'El Hadi est finie. Ce paquet d'ondes représentera en mécanique quantique la particule qui permet d'obtenir toutes les informations utiles sur le système physique contenu par cette particule. علاش كيمكننا باش نعرفوا علاش كيمكننا هذه نعرفوا ليها tous les informations على هاد لا بارتيكول هذه حيتاش عندنا هاد لانتيغرال او هاد لا probabilité de présence c'est une carré sommable او لا فيني ما كتكونش ديفيرجي ما كتكونش كتساوي بليس لانفيني. ça marche. ندوزو لا فيتاس دو فاز. كاين شي كيسيون هنايا قبل ما ندوزو لا فيتاس دو فاز؟ كاين شي كيسيون؟ Non, monsieur. واخا غادي ندوزو الفيتاس دو فاز والفيتاس دو جروب. Vitesse de phase, c'est la vitesse de propagation de l'onde. Par définition, elle est donnée par la vitesse de phase, c'est la pulsation sur le module de K, sur le module de vecteur d'onde. Ça marche, appelé ADI. Oméga, l'équation d'oméga ou la formule d'oméga en fonction de K, c'est maintenant la relation de dispersion. Ça marche. La vitesse de groupe, c'est la vitesse du centre de paquet d'onde. La vitesse de groupe, la vitesse de phase. La vitesse de phase, تقدر تكون عندنا غير une seule onde. Par contre, la vitesse de groupe, كتكون عندنا une paquet d'onde. هذيك la paquet d'onde هي la superposition des ondes ou la superposition des ondes planes. Ça marche? Elle est définie par la dérivée de oméga, la dérivée de pulsation par rapport au K, le module de vecteur d'onde. Pour un milieu non dispersif, qu'est-ce qu'on a des constantes? Qu'est-ce qu'on a la vitesse de phase constante? Et la vitesse de phase, qu'est-ce qu'on a la vitesse de groupe. Par contre, pour le milieu dispersif, qu'est-ce qu'on a la vitesse de phase en fonction d'oméga et la vitesse de groupe, la vitesse de phase. هادشي هضرنا عليه غير رابيل. عندنا واحد ليكزامبل هنا الكا دان فوتون. الكا دي فوتون عندهم واحد البيساسيون ايت ايكال ا كا فوا سي. ماغش غادي نخدموا هاد ليكزامبل هذا ديجا كنا خدمناه غنعاودوه. دان فوتون شنو قلنا بان لا فيتاس دو غروب لا فيتاس دو فاز شنو كتساوي لينا؟ لا فيتاس دو فاز كتساوي لينا
oméga sur K. Et oméga. في هذا l'exemple هذا شنو كتساوي لنا اوميغا؟ اوميغا كتساوي لنا هي K و C. Ça marche sur K. غتمشي لنا الكا مع الكا غتعطينا هي C. Alors la vitesse de phase ديال الفوتون est égale à C. Dans le cas d'une particule libre d'énergie purement cinétique, عندنا oméga est égal à هادشي هذا. Oméga est égal à h bar fois k carré de m. Ça marche. وعندنا خصنا نحسبوا لهم le vitesse de phase. شنو هي la vitesse de phase؟ شنو قلنا كتساوي la vitesse de phase؟ شنو هي؟ La vitesse de phase هي oméga sur k. Ça marche. شحال عندنا اوميغا؟ اوميغا كتساوي h bar fois k au carré sur 2m. وعندنا واحد الكا هنايا ها هي وكا. غنختزلو بالكا مع الكا غتبقى لينا h bar k sur 2m. Ça marche مزيان هكا. واش كاينه شي كيسيون ولا ندوز؟ Non, monsieur, j'ai bien compris, mais quelle est ta question? D'accord. Alors on ندوزو la vitesse de groupe. Monsieur, Oui. monsieur, واخا عطينا واحد الرابيل على شنو هو الميليو ديسبيرسيف. Le milieu. Pardon. Le milieu dispersif, qu'est-ce qu'on a maintenant? La vitesse de phase, qu'est-ce qu'on constante? Ou la vitesse de groupe? La vitesse de groupe, qu'est-ce qu'on a كتساوي la vitesse de phase. أنا مهم على حسب ما كفاهم أنا بأن الميليو ديسبيرسيف ما كيكونش عندنا ان ميليو اللي فيه دي بيرتورباسيون او اللي فيه دي بوتونسيال اللي كيديروا لنا دي بيرتورباسيون على لوند ديالنا. سا مارش. بحال دابا فاش كتكون عندنا واحد لوند ماشي عندنا بواحد لا فيتاس اللي هي بحال نقولوا بان لا لوميير كتمشي لنا في لو فيد بواحد لا فيتاس اللي كتساوي 3 ديس لا بويسونس 8. راه كتبقى 3 ديس لا بويسونس 8. باغ كونطخ الا دخلنا واحد الميليو اللي هو فيه دي بيرتورباسيون في واحد الانترفال ديال داك الدومين اللي كنخدموا راه ما تبقاش لينا داك لا فيتاس اللي هي لا فيتاس د لا لوميير ما غاديش تبقى لينا كونستونت. ما غتبقاش لينا كتساوي 10 لا بويسونس 3 10 لا بويسونس 8. غتكون كتساوي لينا داك لا فيتاس ديال داك غادي تنقص لينا شويه فهمتي. ما غتبقاش لينا كونستونت. هادشي اللي عارف انا على لو ميليو ديسبيرسيف. فهمتي فاش كيكون عندنا لو ميليو دابا مش الميليو ديسبيرسيف هو اللي كيكونستون بيرتورباسيون. هو اللي كيكون عندنا سون بيرتورباسيون كيكون عندنا لا فيتاس فيه كونستانت فهمتي. باغ اكزومبل حنا غادي ندخلوا دابا من بعد في ليتيد ديال ليكواسيون دو شرودينغر او ديال لي بارتيكول اليمونتير كيكون عندنا دي ميليو او لا دي نانو بارتيكول او لا دي ماتيريو اللي هما ما عندهمش ان بوتونسيال اللي هما ما عندهمش ان بيرتورباسيون بوتونسيال هو البيرتورباسيون فهمتي. كيعطيونا دي ريزولطا اللي هما بحال اللي هما عاوتاني فاش كنديروا ليهم دي بيرتورباسيون او بيان دي بوتونسيال اللي كيديروا لنا دي بيرتورباسيون
كيعطيونا واحد كيعطيونا لي زانفورماسيون اللي هما ديفيرونس على لي زانفورماسيون ديال واخا اللوند نفس اللوند، واخا لو ميليو نفس الميليو، زدنا عليه غير البيرتورباسيون ولا البوتونسيال. فهمتي؟ شكرا، ميرسي مسيو. غندوزو لا فيتاس دو جروب، هي اللي فيها شويه ديال هذا. فيتاس دو جروب هنا شنو كتساوي لينا؟ فيتاس دو جروب هي دي دو اوميغا سور دي دو كا افيك، من هنايا من هادي إلا درنا دي دو اوميغا دي دون دي دو اوميغا، عندنا اش كونستانت او دو ام كونستانت، غيخرجوا لنا. الوغ ما غاديش يكون عندهم ديريفي، باردون اش بار سور دو ام. عندنا دي دو كا كاري. دي دو كا كاري شنو هي؟ دي دو كا كاري هي دو، حيتاش هاد دي دو كا كاري باغ اكزومبل، سمحوا لي غادي ندير هنايا واحد كاري. شنو هي؟ هي غادي نهبطو هاد دو، هي دو فاش فوا كا فوا دي دو كا. Ça marche. هي هادي اللي غنكتب دابا هنايا، دو فوا كا فوا دي دو كا. Ça marche. غتمشي لنا واحد دو مع دو، غتبقى لينا دي د اوميغا. شنو كتساوي؟ دي د اوميغا، دي د اوميغا تساوي لينا اش باغ بيان فوا كا بيان فوا دي دو كا بيان sur M فوا دي دو كا. هاد دي دو كا هي اللي عندنا هنايا في لا فورميل. سا مارش. غتمشي لينا دي دو كا مع دي دو كا، غتعطي لينا هي شنو غيبقى لينا؟ اش باغ فوا كا سور ام. سا مارش. وعندنا اش باغ فوا كا اللي هي بي، الوغ غتعطينا هي بي فاش سور ام. مزيان هادشي اون باس ولا كاين شي كيسيون؟ سي بون مسيو، مزيان. de Heisenberg. Principe de Heisenberg. Un résultat classique en mathématiques, un résultat classique en mathématiques entre la largeur d'approximation de deux fonctions d'onde. La première, on a la fonction d'onde en fonction de position, ou la deuxième, on a la fonction d'onde en fonction de quoi? En fonction de P. Quantité de mouvement. Ça marche? Alors, la série de Fourier ou le cours de transformé de Fourier, عندنا كيكون عندنا le problème en fonction du coordonnées cartésien x, y, z, كنردو en fonction de quoi? En fonction de monde fréquentiel. باش كنهضروا على بي راه نقدروا نكتبوها بالفريكونس. بي هي quantité de mouvement. alors شنو كنقولوا؟ هذه هي لا ترانسفورماسيون د لا بلاص ديال هذه. Ça marche. سيكري. هذا كنا هضرنا عليه برانسيب د هايزنبرغ، هضرنا عليه كيتكتب على هذا الشكل هذا. برانسيب د هايزنبرغ كيقول لك بان ما تقدرش تحسب
تقدرش تحسب لي دو اون ميم طون. ما تقدرش زعما ما تقدرش تعرف لانفورماسيون ديال ان بارتيكول élémentaire, l'information sur la position et sur la quantité de mouvement. فاش كنهضروا على الكونتيتي دو موفمون راه حنا كنهضروا على لا فيتاس، حيت كونتيتي دو موفمون بي ايت ايكال 1 فوا في. الوغ شنو كيقول لك هذا؟ كيقول لك بان راه ما تقدرش تعرف لي زانفورماسيون اكزاكت على الكونتيتي دو موفمون اي لا فيت كونتيتي دو موفمون اي لا بوزيسيون او ميم في واحد لانستون، واحد سيميلتانيمون زعما في لا ميم انستون. Ça marche. On remarque que si la variation de x tend vers 0 alors que la variation de p tend vers l'infini, كديفيرجي. إلا كان عندنا x كتمشي لنا الصفر، هاد الآخر كتمشي لنا للانفيني. Et réciproquement, إلا كان عندنا هاد p la variation de p est égale à 0, la variation de x كتمشي ديفيرجي. Si p est هذا، c'est-à-dire si on cherche à mesurer la position avec une grande précision, l'incertitude très petite, il serait impossible de définir sa vitesse avec une certitude définie. Cette impossibilité n'est pas technique, mais fondamentale et constitue le principe de Heisenberg. L'incertitude de Heisenberg. أنا شنو كيبغي يبين لك؟ كيقول لك بأن ما تقدرش تحسب، ما تقدرش تعرف en même temps les données sur la position ديال la particule élémentaire ديالك et la quantité de mouvement ديالك في نفس الوقت. ما تقدرش تعرف لي زانفورماسيون عليهم بجوج. تقدر تعرف لانفورماسيون على بي وما تعرفش لانفورماسيون على اكس، ولا تقدر تعرف لانفورماسيون على الكوردوني او البوزيسيون اكس وما تعرفش لانفورماسيون على بي. شنو قال لك؟ la généralisation à 3 dimensions. أنا عندنا غير في première dimension x تاعنا خصنا تكون px. ça marche. أنا عندنا la variation ديال d de x, la variation de p de x supérieure ou égale à h bar. la même chose بالنسبة لهنايا. ça marche. أنا عندنا quatrième relation s'écrit en fonction d'énergie et T. المهم هادو سون دي ريلاسيون غطبقوهم هكا. الا عطاكم شي بروبليم على البرانسيب تاع هايزنبرغ غطبقوهم هكا. غادي يعطيك لا فارياسيون سيغ بي وانتوما غتحسبوا ديال لي زيكس، او بيان غيعطيك لا فارياسيون سيغ اكس وغتحسبوا ديال كونتيتي دو موفمون. تكون عندكم اش وتكون عندكم هادو وغتحسبوها. ça marche. المهم هادشي انا بان ليا غير هضره ما كاين حتى حاجه. برانسيب دو هايزنبرغ كيقول لك بانك ما غاديش تقدر تحسب سيميلتانيمون اولا تعرف لي زانفورماسيون سيميلتانيمون على لا بوزيسيون ديال لا بارتيكول اي لا فيتاس. فاش كنهضر على لا فيتاس كنهضر على الكونتيتي دو موفمون. الوغ ما تقدرش تعرف لا بوزيسيون اي لا كونتيتي دو موفمون ديال داك لا بارتيكول في لا ميم انستون. المهم هادي راه فيها الهضره. غادي ندوزو ليكواسيون دو شرودينغر. شي حد يقد يقرا لنا هادشي هذا وغنعاونو، غادي نعاونو في نفس الوقت. غادي نبقاو نحبسو ونقراو ونشرحو. هناء La question qui se pose est maintenant la suivante. Si on poursuit le parallèle avec le mouvement d'une particule, il faut alors trouver une équation pour décrire la fonction d'onde phi de R et T. Vous pouvez par exemple vous poser la question suivante. Soit un atome d'hydrogène formé d'un proton et d'un électron. La fonction d'onde phi de R permet de calculer la densité de probabilité phi carré de trouver l'électron en un point R. Mais comment trouver la fonction d'onde phi? Ce fut le mérite du physicien autrichien Schrödinger d'avoir posé l'équation qui donne l'évolution de phi de R de T, connue sous le nom d'équation de Schrödinger. L'équation de Schrödinger est l'équation de... اسمحي لي انا هنايا كيهضر لك على لاتيغاتور. زعما كيدار خرجت هاد ليكواسيون دو شرودينغر. هضر لك بان راه كدير لنا ليتود ديال لا فونكسيون دوند
وباش كنعرفوا لي زانفورماسيون اكزاكت على لي بارتيكول اليمونتير. انا بالنسبه لاتوم ديدروجين، اتوم ديدروجين راه كتكون من دي بارتيكول اليمونتير اللي هما ان سول بروتون اي ان سول الكترون. سا مارش. نزيدو، اسمح لي انا كملي. L'équation de Schrödinger est l'équation de la mécanique quantique. Elle résulte de l'application de l'équation générale de propagation des ondes planes delta phi moins epsilon mu d de phi sur d dt égale à 0 au mouvement de l'onde associé à la particule. باردون باردون انا الله يحفظك. المهم هاد ليكواسيون هادي كتسمى ليكواسيون دوند. هاد ليكواسيون دوند كنا كنلقاوها بلي زيكواسيون دو ماكسويل، لا ماكسويل غوس، ماكسويل فاراداي، ماكسويل دفلي، كنلقاو هادي. سا مارش. كندخلوا الروت نتاع الروت، جو بونس راكم درتوها لا؟ Oui, monsieur, درناها في l'électrostatique. هادي درتوها في الالكتروستاتيك، وهادي ديروها حتى في الالكتريسيتي. الا كنتو تقراو الالكتريسيتي اون ميم طون غنوصلوا ليها بليكواسيون دو شرودينغر. دابا هادي كنا كنوصلوا ليها بليزيكواسيون دو ماكسويل، وغادي نفيريفيوها بليكواسيون دو شرودينغر من بعد. سا مارش، راه نقدروا نوصلوا ليها بليكواسيون دو شرودينغر. اون باس. زيدها هنا. Imposée. L'équation de Schrödinger doit être linéaire et homogène si phi1 et phi2 sont solutions, alors toute combinaison linéaire de phi1 et phi2 est aussi solution. Être une équation différentielle du premier ordre par rapport au temps, c'est-à-dire que l'évolution ultérieure de phi de rt est entièrement définie par la connaissance de r était 0. Obéir au principe de correspondance, c'est-à-dire conduire aux équations de la mécanique classique dont la limite h bar tend vers 0. Ces conditions imposées résultent du fait que la fonction d'onde doit définir entièrement l'état dynamique de la particule, à savoir son énergie et son impulsion. Oui, merci. أنا قال لك دي كونديسيون امبوزي. أنا قال لك إلا كانوا عندنا بأن إلا كانوا عندنا دو سوليسيون ديال هاد ليكواسيون دو شرودينغر. هاد ليكواسيون دو شرودينغر قبل ما غادي نهضروا، ليكواسيون دو شرودينغر راه كتحقق لنا ليكواسيون او فالور بروبر اللي كنا هضرنا عليها في الاول. شنو هي ليكواسيون او فالور بروبر؟ هو لوبيراتور بحال هكا. باغ اكزومبل بغينا نعرفوا لي زانفورماسيون على لوبيراتور ا، هي لوبيراتور ا فوا لا فونكسيون دوند كتساوي لينا لينيرجي او لي فالور بروبر فوا هذاك لا فونكسيون دوند، او لا في ليطا ديال داك، في ليطا اللي كوريسبوندون ديال داك، كوريسبون داك لينيرجي ديال داك لوبيراتور ا. سا مارش. هنا عندنا دو سوليسيون. فاش كنديروا لا سوليسيون ديال ليكواسيون دو شرودينغر باغ اكزومبل خرجوا لنا دو سوليسيون. هادوك لي سوليسيون كنقدروا نكومبينيزيوهم لينييرمون. فهمتوا؟ نقدروا نديروا لهم بليس موان. سا مارش. المهم نديروا لهم اي حاجه، نقدروا نديروا لهم سوستراكسيون برودوي. سا مارش. غنشوفوا هنايا être une équation différentielle de premier ordre par rapport au temps. علاش خصنا نفهموا شنو بغاو يقولوا لنا هنايا. سمحوا لي. شنو هي ليكواسيون دو شرودينغر؟ ليكواسيون دو شرودينغر هي واحد لاميتونيان فوا لا فونكسيون دوند égale à quoi? Égale à I fois H bar, la dérivée par rapport à T de la fonction par RT. Ça marche? هنا شنو قال لك؟ هاد لا فونكسيون هاد ليكواسيون ديال لا فونكسيون، هاد ليكواسيون دو شرودينغر est une équation différentielle de premier ordre par rapport au temps. ها هي. C'est une équation différentielle كدير لنا لا ديريفي دو بروميير اوردر بارابور ا تي. في لا دوزيام تيرم ها هو اي اش بار فاش في لا ديريفي بارابور ا تي. لا ديريفي بروميير هي اللي بغا يقول لك هنايا. سيتادير كو ليفوليسيون ultérieurement de la fonction d'onde
entièrement défini par la connaissance ديال هذا la connaissance ديال هذا ديال R وديال T0. Ça marche. انا بغا يقول لك بان لا ديريفي ديال لا ديريفي ديال ليكواسيون ديفيرونسيال ديال الاخر راه كيدير لنا لا ديريفي بارابور ا تي، سيتادير ليفوليسيون ديال هذه راه كتكون ديبون ديالاش ديال ار وديال تي، ديال ار اي اوسي ديال تي، حتى تي كنديريفيوها. الا كان عندنا لو بروبليم ستاسيونير راه ما كيبقاش لينا تي هنا، واني حنا في الاول كنخدموا بانه سوني با ستاسيونير، سي ان بروبليم او لا سي اون فونكسيون دونت dépend du temps. Pardon. Voilà. Hein? Au principe de correspondant, c'est-à-dire conduit aux équations de la mécanique classique. هاد les équations de mécanique quantique كنديروا واحد correspondant entre mécanique quantique et mécanique classique. فاش كتكون عندنا اش باغ طون فيغ زيرو راه حنا كنرجعوا كنلقاو راسنا في لا ميكانيك كلاسيك. هنا تقدري تزيدي وسمحي لي. Établissement de l'équation de Schrödinger dépendante du temps, soit une particule libre pour laquelle E égale à P carré sur 2M, et soit le paquet d'ondes phi de R de T égale à 1 sur 2 pi à la puissance 3 demi fois l'intégrale de f de K fois l'exponentielle de moins I oméga T moins KR D3 de K, du fait que E égale à H bar oméga et P égale à H bar K. واخا هنا عندنا واحد لا بارتيكول ليبر، واحد لا بارتيكول ليبر اللي شنو هي؟ هاد لا بارتيكول ليبر عباره عن دي باكي دوند. هادوك لي باكي دوند كنا ديجا هضرنا غير شويه دابا، كنا هضرنا بان لا فونكسيون دوند ديالهم كتكتب على هذا الشكل هذا. سا مارش. عنده واحد لينيرجي اللي هي بي كاري سور 2 ام، دو في كو نقدروا هذه في لو موند اونديلاتوار عندنا لينيرجي كتساوي اش اوميغا ياك، وعندنا بي كتساوي اش فوا كا. سا مارش. هنا لحد الان مازال ما درناش. هنا شنو بغاو يديروا؟ هنا بغاو يبوزيو هنا عندنا لا فونكسيون دوند اون فونكسيون دو كا اون فونكسيون دو فيكتور دوند. سا مارش. هنا بغاو يردوه، بغاو يردونا بغاو يديروا لنا ليكريتور ديال لا فونكسيون دوند اون فونكسيون de quantité de mouvement, P. Ça marche. On a un changement de variable. Changement de variable. Attention, f de P est égal à 10. Je ne vois le changement de variable اللي داروا هنايا. Attends. شنو عندنا؟ فين ما كانت K شنو عندنا بعدا؟ عندنا P est égal à quoi? est égal à H fois K vecteur. Ça marche. هنا عندنا K. Alors K égale à quoi? فين ما كانت K عوضوها لينا ب P. K égale à quoi? Égale à P sur quoi? Sur H bar. Ça marche? Ça marche. وعندنا K à la puissance 3 شنو كتساوي لينا؟ هي P à la puissance 3 sur H bar à la puissance 3. مزيان. داروا لينا دي 2K دي ديال هادي، داروا الديريفي ديال هادي هي 3K pardon.
Pardon. المهم هنا داروا على بويسونس 3 هنا داروا كا على بويسونس 3 هنا على بويسونس 3 هنا على بويسونس 3 هنا راه هما خرجوا هاد الاش على بويسونس 3 خرجوها فين داروها هنايا في لا فورميل ديالهم ها هي ça marche وعندنا f de p sur h هنا غير كا عوضوها p sur h ça marche هنا كا حتى هي غيعوضوها p sur h ça marche صافي وكملوا الحساب. المهم هنا داروا غير ان شونجمون دو فاريابل باش بغاو شنو يديروا باش بغاو يديروا لنا ليكريتور ديال لا فونكسيون دونت اون فونكسيون دو بي دو كونتيتي دو موفمون. داكوغ هاهي شنو عندنا هنا لا فونكسيون دونت اون فونكسيون دو كا هنا رجعت لا فونكسيون دونت اون فونكسيون دو بي. داكشي اللي قلت لكم هنا كانت عندنا كا قلنا كا هي بي سور اش هي بي سور اش. هنا شنو عندنا اوميغا وشحال هي لينيرجي شنو هي كتساوي لينيرجي كتساوي لينا اش باغ سور اوميغا. الوغ اوميغا غادي نعوضوها هنايا باش غنعوضوها ب او سور اش باغ غادي تولي عندك اش باغ هنايا لتحت فهاد لو تيرم اش باغ هنايا صافي عملوا بها داكشي اللي بقى ليهم هنايا ها لو تيرم اللي بقى ليهم هنايا ça marche. هادي هي ليكواسيون دو شرودينغر